بالنسبة les bronzers، كاين اللي تيحسب ليه bronzer تتاخذوه، اللي عزيز عليها التبرونزا هو داكشي علاش تناخذو bronzer. الا راه ال bronzer ضروري خاصو يكون في le teint، حيت الا درتي ال fond de teint بوحدو تيبان وجهك مجير، تتباني مريضه يلاه خارجه من القبر، بزاف ديال المشاكل. Alors ال bronzer شي حاجة مهمة في le teint ديالك الا بغيتي un teint naturel parfait، ما تتبانيش مريضه وتتغيشوفا. Alors ال bronzer تيغيشوفي le teint، ضروري خاصكم تاخذوه. Mais كاينين بزاف د الناس يوقعوا في مشاكل. انا des mariées، راه اخر مرة راه mariée طرا فيها مشكل، جاية gris، heureusement كنت sur place عتقت، يعني جاية حاطه زبالة فلوس وجاها vraiment بحال اللي موسخ. دابا بارطاجيو مع دوك الناس اللي تيديروا هاد الفضائح، كاينين بزاف، surtout les mariées داك النهار spécial. عفاكو les mariées ما تبقاوش تعطيو وجهكم n'importe qui. جاني سؤال ديال كيفاش نختار ال bronzer. شكرا ليك بزاف على النصائح، مرحبا. بعد على هذا، بالنسبة les bronzers شنو هما الشروط؟ اولا يكون doré. شنو هي doré؟ بحال تشوفوا في التصويره يكون la couleur dorée، حيت كاين les bronzers، كاينين الانواع، كاين اللي غادي لل rose، كاين اللي غادي l'orange، كاين اللي غادي لل pêche، كاين اللي غادي لل gris، كاين. Alors دابا باش ما تخربقوش فاش تكوني غادي تاخدي، الناس العاديين، الناس اللي تستعملي راسك، خديه doré بحال هاد la couleur اللي غادي تشوفي. الاخرين interdit تاخديهم، حيت sinon غيخربق لك le teint. Par contre le gris حنا تنستعملوه في الظلال الحقيقيين، تنحطوه في des parties اللي vraiment بغينا des ظلال réels. Alors هنا تنخدمو به في les shootings كذا. انا les mariées اصلا داك ال gris ما تنخدمش به واخا الظلال، حيت في القاعات يكون الضو مجهد. Alors ردوا البال، الناس اللي غادي يخدموا les mariées ياخذوا doré، الناس اللي يستعملوا راسهم يستعملوا doré، ما تمشيوش ليا orangé ولا rosé ولا gris. OK، كاين شي تساؤل اخر؟ مرحبا.